Hello everybody. يا ابو عيون جذابة. دخل هلا، دخل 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 عن جد. شوف عم بنلعب سوا هلا game. حمودة خلص طلع حبيبي، ما عم بلعب ببجي انا، بس جبتك محتوى. دخل حمودة، طبعا حمودة رح يدخل، مين في غير حمودة يدخل يعني. خلينا نبلش. النظارات هدول اخذتهم محتوى هلا وراي. كيفكم يا معلم؟ ورجعت لكم فيديو جديد اليوم. تنسى ال like والاشتراك وتحط تعليق حلو مثلك. اذا كنت اول مرة عم تشوفني فانت من المحظوظين، لاني اجتك الفرصة لقدام باب بيتك. انا رح اعطيك او اعطيكي تليفون، كل اللي عليك تنزل تكبس على زر الاشتراك وبدخل اسمك بالسحب معنا بشكل تلقائي. وعلى 10,000 متابع رح يصير السحب قدامكم، وراح اعطي واحد منكم تليفون وين من كان في العالم. مبدئيا هذا ابشع او اسوأ ترند شفته في التيك توك من وقت ما انفتح لهلا. بغيري اشم عطرك احرق هو وثيابه. هلا فعليا هو ترند بنات وترند حركات مياعة وحركات، خلينا نقول انه في منهم ما فهمانين شو معناتها وفي منهم فهمانين. خلينا نشوفهم ونعطي ردة فعل عليهم سوا. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك احرق هو وثيابه. يابه والله ورس. يعني هو يلي عم بيصير انه البنات عم حسبوه هي حركات انوثه ودلعنه، بس هو لا ابدا، never، شيء ما له علاقة. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. عشات الذكر انا هذا الترند للعيون الجذابة، اللي يشوف الفيديو تبعك ليطلع له ريحه سيليكون من كتر ما في بلاطيم عندك. فعلا الله يكون بعونك، شو قد عم تصرفي على تمك حمرة. احرق هو وثيابه. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. او شريك فعليا لقطة التليفون والكاميرا من تحت ما بنصح فيها اي بنت واي شاب حتى. علي الحلال طلع من هون درخوش انفا مبين من عيونها من جوا، مغارة علي بابا ولا ايش؟ احرق هو وثيابه. يا ابو عيون جذابة، اذا بغير ها هذا الترند الكتكوت الامور الواحد بحط له like. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك احرق هو وثيابه. يا ريتني جاييني اسهال مفرط ولا شايف هذا. هي واحد كاتب الحق علي، رديت على امي وركبت الراوتر بالتواليت. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. اها ما انتبهت على العيون انا، بالك على القطة ولا على القطة الصراحة. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك احرق هو وثيابه. قولي لي انه هذا فلتر، قولي لي انه هذا فلتر لان العريس اكل صرمايه مرتبه. يا يابا يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. علي الحلال هذا المكياج حقه ورقتين عرفي، ما تركه نوع الا ما حيططه. انت اللي عم تحذرك انتبه كتير، والله ما بتعرف ايش بتعمل، مجنونة هي، بتكفي تمسح المكياج عن وشها. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. لا اخوي معلم، لا لا لا، oh my God، انت فهمان الموضوع غلط. هذا الترند مو قلنا ابدا، يعني لا تصور امحيه. يا ابو عيون جذابة، اذا بغيري اشم عطرك. هي هي قص البلا، هي هي تايا عبارة عن فيديوهاتها كلها تحول بحول، يعني ما في غير شغلة، ترى وايد في شغلات هي بدها الحول، خليه هيك معلم ما حدا اخوك. بس انه هي هي الفتحة، هي الباب، هي عم تعمل هيك تصطفل، بس انه فتحة الباب للبنات يلي عمرهم اصغر منا بكتير وصاروا يعملوها مثلها، وهي محسبينها حركة انوثة يمكن. يا عمي وين انت؟ وين؟ الك جناح خاص بجهنم انت، مسقف وفيه جاكوزي وشغلات، انما ايه جاكوزي وبس. والله هاد كان نهاية الفيديو لليوم، حبيت اعمل لكم فيديو سريع لطيف خفيف. مثل ما ذكرتك اذا كنت اول مرة عم تشوفني او اذا كنت شايفني قبل هالمرة، كل اللي عليك تعمله تنزل وتشترك في القناة وراح يدخل اسمك في السحب تلقائيا، وراح اشتري تليفون ووزعه على واحد. تشاو.